رحمة كثير كويسة، بنت بتجنن، جد بتجنن، وشخصيتها كثير حلوة، يعني حبابة. بس هي لا يا زلمة، شو مالك؟ بالبث عندي تحكيش، انا بحكي، انا بحكي، انت لا تحكي، لا تحكي معي. والله يعني رحمة وفية بالحب، لما بتحب بتوفي. وين؟ صلاح محترم منيح، بس في عنده حركات غلط لازم يظبطها، لانه ضايقني، متضايق منه. انا وياه صحبة، ما في شيء، بس انا متضايق منه. لسانه بده قص، بحكي كثير. صلاح لسانه بده قص، لازم نقص له اياه. اعطوني اعطوني اسماء، خلص بدي احكي كل شيء جواتي. نارين بيوتي بتجنن، منيحة، قلبها طيب. وكويسة والله، يعني شو ما بطلب منها، يعني بعمري ما طلبت منها شغلة وقالت لي لا. يعني مثلا بدي اصور فيديو او كذا او اي اشي، يعني بتجنن، بتجنن على الواقع وعلى المواقع. طلع لي فيها control على الواقع. شوف ولا الكلام مدبلج، بحكيش شرقي غربي، اذا الكلام مش راكب على بعضه زي ال rappers، الرابرزية بزبطش. رابرزية ما يحتاج subtitle. كندي مان محترم، محترم منيح. لا نولين بصراحة صار لي 4 أشهر مش شايفهم. برضو لانا ولين بجننوا، بجننوا ومحترمين وحبوبيين، والله يوفقهم. وجدا أنا يعني شو هاد، جدا مناح. وأهلهم، أهلهم والله العظيم، يعني أمها للانا ولين والله جد ما في منها، بتنحط على الراس والله. قابلتها يعني بتجنن. عندكم رغد وروان وريان كمان كثير كثير بجننوا. وبرضه قعدت مع امهم والله، يعني تحط على الجرح بطيب، كثير مرتبة. عندكم بسملة، بسملة على الواقع يعني هيك بتجنن، بتجنن. طولها متر و40، يعني أول مرة بحس حالي طويل. طول بسملة على الطبيعة 140، بتجنن، عفوية، مزيحة، بتضحك، بتحب الخير للكل، ما بتحكي بظهر حدا، ما بتغلط حدا، ما بتسب حدا، وما عندها مشكلة مع أي حدا. عندكم اعطونا، اعطوني اسماء، اعطونا. عندكم قمر الطائي، بتجنن، امها بتجنن، بس قمر مرة كنت طالع معها بث، فزت عليها هربت، بس لا منيحة قمر. قريبا ان شاء الله بس انزل على تركيا بشوفها، تصوروا انا وياها ترندات تيك توك. انا اي ترند بصير بالتيك توك لازم اصور منه 10 فيديوهات. ميكس وضحى راحوا على قطر وانت لا.